مشكلتك انه كل ما تريد تطلع تصعد ترند تجيب لك بنيه جديدة، شوية تسوي لها حبي حياتي علاقات، يلا يلا حبيبتي يلا شوية يلا والله احبك يلا جاي اخطبك اني، ورا خطيه البنية تنصدم به، هذا انسان يحكي على الشرف ويفضح ويسوي مدري شنو هاي. يعني هسه احنا نجي نحكي هذا الحكي، هم كنا نريد نحكي هذا الحكي، بس هذا شخص يخلينا نضطر نحكي سوالف وننزل المستوى. اقسم بالله حبيبي صرصور، شوف خليك قاعد بمكانك. هسه انا هنتك قدام الناس كلها، شوف هاي الاهانة، هاي الاهانة تشوفها هاي قليله عليك، هاي ولا شيء. انا تدري لو اشوفك بالحقيقة يعني انت احمد ربك انه انت بيني وبينك تليفون، لانه انت مستحيل اصلا تصير رجال وتشوفني بالواقع، مستحيل مستحيل تصير، انت مو رجال. انت لو رجال باوع، وهاي قدام الناس كلها اقولها، انت اذا رجال قول اسمي بال live، انت اذا رجال اريدك تجيب اسمي بال live. انت مو رجال، ليش؟ لانك ما تقدر تجيب اسمي بال live، ما تقدر تقول اسمي. من تحكي علي تحكي بطريقة مو مباشرة، غصبا ما عليك، لانه تعرف اني ادوسك وامشي. انت صرصور صغير، صرصوري انت، ادوسك وامشي.